تجيبيه ولا تسيبيه؟ قالوا ايفا بالصبار. عايزه اقول لكم الكريم ده كان طالع زمان ترند تقريبا وانا في ثانوي ولا حاجه، انه جميل وبينعم الشعر وان ريحته حلوه. ده ريحته حلوه بصراحه، ما بحبش ريحته خالص، وبالنسبه لي قوامه تقيل جدا، ممكن فعلا بينام الهيشان من كتر تقله ويخلي شعرك مسكوع حرفيا. لا يا جماعه قوام تقيل، تحس ان انت ايه ده، لا مش قادره اوصف لك، عارفه يعني طبقه كريم كده، طبقه كريم على شعرك. نو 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 نو، ما حدش يجرب البتاع ده بصراحه يا جماعه. لا انا بحب حاجات كتيره من ايفا بس ده لا. الزيت بتاع نتائج الطبيعه اللي هو بالكيراتين، يعالج كل مشاكل الشعر السبعه اللي هم ايه بقى؟ التساقط والخشونه والقشره والتقصف والتلف، يساعد على الاطاله واللمعان. كل ده في دول. انا هقول كلمه واحده بس، بص انا مش هظلمه، سيبكم من كل الكلام المكتوب عليه، لكن هو بصراحه حلو كبديل زيت. سعره تقريبا كان 15 جنيه، مش وحش، وبيقعد معاكي مثلا لو شعرك طولي كده مثلا بتاع 3 مرات، فحلو ان انت تاخديه معاكي في السفر. ويتقارن على فكره بالحاجات اللي اتكلمت عنها قبل كده وبدائل الزيت التانية الغاليه، يعني الامانه كبديل زيت هو حلو وانصحكم تجربوه. جربته كمان فيانسي وما حسيتوش ان هو فرق معايا في اي حاجه، ولا اداني ترطيب كفايه، ولا اداني كيرلي متحدد، ولا قلل هيشان ولا لمعان. لا بصراحه مش هكرره تاني ومش احلى اختيار ليكي حتى في الفئه السعريه اللي اقل من 100 جنيه. لا خليكي في نتائج الطبيعه زي ما انا قلت لك، لو انت عايزه تجيبي حاجه في الاقل هي يعتبر احلاهم، او لو عايزه اقل كمان خليكي في فاتيكا اللي هو بالارجان. كمان تتلو ترتيبه ما اقدرش اقول ان هو واو، لكن ممكن يمشي مع ناس كتير بصراحه، لان انا بشوف ناس كتير بتشكر فيه وبيمشي معاهم، بس انا بالنسبه لي يعني اديله مثلا 5/10. وحتى في القوام تقيل شويه. تقولي لي انت ايه اكتر حاجه ممكن تقفلك من المنتج يا مرموره؟ هقول لك ريحته. انا مش مجبره بصراحه يا جماعه، حتى لو زيوت طبيعيه، حتى لو كريم احطه على وشي، ليه اشم ريحه وحشه عشان هو مكون طبيعي؟ لا حطوا لي ريحه، ادولي تجربه حلوه كده، انتعش. احب ان انا احط الحاجه على بشرتي وشعري، فانا بصراحه ما كنتش بحب ريحته نهائي. ريحه اكيد ما حدش يحبها، ما تقولوليش ان في حد بيحب الريحه دي، مع ان في ناس بتقول ريحته حلوه.